جاء ثلاث رجال لخطبة فتاة، الأول غني، الثاني جميل، الثالث فقير. قال الأب لابنته: ابنتي، الغني سيزيدك غنى، الجميل سيزيدك جمالا، أما الفقير فسيزيدك فقرا. ولكن يا أبي، الغني سيتزوج علي واحدة واثنتان، الجميل ستعجب به كل الفتيات، أما الفقير فسأعيش معه عمري كله. سكت الأب ودمعت عينيه وقال: ابنتي. الله يلعن أبوك يا شحمارة، فاكرة حالك روميو وجولييت. وزوجها للغني وطلب منه 100,000 دولار مهر، وتزوج على إمها كمان.